اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. اللهم إنا دعوناك ثقة بكرمك وطمعا في رحمتك وسعيا وراء مرضاتك، فما غير وجهك قصدنا ولا إلى غيرك التجاؤنا، وقد دعوناك على قدر علمنا ومنتهى فهمنا، فلا تحجب عنا خيرك بسوء أعمالنا. اللهم اهدنا بك إليك وافتح علينا من فضلك، فإنه لا معقب لحكمك ولا راد لفضلك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى يا الله إلى يوم الدين، والحمد لله.